الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء पाराम শুনেছেন মাশাআল্লাহ মাশাআল্লাহ বারাকাল্লাহ ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى فذكر إن نفعت سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق ما شاء الله.